شكرا لك يا ميسي، انت لست فقط منقذ البرسا، انت منقذ القنوات ومنقذ المعلقين ومنقذ المحللين، تعطيهم في مباريات ميتة انها تحيا. تحيا بيك الكورة، تسهى بيك الدنيا. عاود هالو يا ليو، عاود هالو يا ميسي. ميسي لازم يخطط، ميسي لازم يفكر، لا لا لازم يعمل وحده. لا لا ميسي قال مش تضيعوا لي دوري الابطال. ميسي نظرة لزملائه ورفقائه لا يفهمها الا من لعب كرة القدم. ليو ميسي كيف ستكون الكورة بعدك؟ الحقيقة فما اسماء تغادر، فما اسماء ترجع، فما اسماء تولد، ولكن ميسي سيفتقده، وسيفتقده التلفزيون، وسيفتقده المشاهد، وسيبكي عنه العشب المختر في كل